پلار نوم دې څه دی؟ عابد. سویمه سپاره کې قال فما کې. ښه بیټه قال فما شروع نه ووایه لږه. سورة الزارعات مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين. بیٹا د دې ځای ووایه بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا إن قتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. سورة الجن وای بیٹا. سورة الجن مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. بس بیٹا بس. ما شاء الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله.